البنات السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد واللي كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. نبداو بالصلاة على النبي البنات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف ما كتشوفوا البنات، صورت معكم هاد اللقطات في الصباح. هنا قدينا الجريدة ديالنا، شاركتها معكم البنات. صراحة قديناها البارح في العشية وشاركت معكم كيفاش جات. صراحة جات زوينة، عمرناها بالتراب ودرنا ليها امازير حاشاكم، وخلالنا مزيان هذوك الشجاري كيف ما كتشوفوا. المهم قدينا حلقنا عليها. واخا صراحة هاد الغرس اللي عندي انا هنا مازال ما مقاد ماشي هو هذاك، ولكن المهم الجريدة كيف ما كتشوفوا راه مسكينه ضرب فيها الضو داك النهار فاش قلت لكم راه فيها داك الشيء في الورق ديالها داويناها، والحمد لله تحيد منها داك الشيء. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم الفيديو بسيط جدا كيف ما كتعرفوا عليا، وصافي هادشي اللي كاين. انا كنحاول نشارك معكم هاد الفلفل المسكين قاتله الحرارة الحرارة الحرارة، ولكن بعدا الحمد لله هاد يومين بدا كيبرد الحال شوية. مع بالنهار كتكون الشمس تبارك الله يا ربي، كتكون الشمس سخونة بزاف. المهم البنات صورت معكم هاد الفيديو هذا في الصباح. يلا المهم الصباح مازال ما كاين حتى واحد كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول نقرب لكم الناس. الطيور راه مازال ما باين حتى شي واحد. الناس مازالين مقاتلين مع الفطور ومع الشغل. عرفتوا البنات راه العيالات مقابلين مازال غير الشغل ديال الدار، ما بقاوش كيزيدوا شي حاجة على الشغل اللي ما كيتقاداش وما ليه لا معنى وما ليه السلام. والله البنات الفطور ما كيتقاد. داكشي اللي درناه اليوم وراه درناه البارح وفقنا اليوم درناه، غادي نفيقوا غدا ونديروه. صافي جيت لهاد البيت البنات، عندي هاد الحوايج هادو غادي نطويهم كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول انني نطويهم وندوز نشارك معكم حتى الغدا ديالي شنو طيبت الغدا. المهم عندي هاد الدجاج البلدي هذا راه غادي يبان واش بلدي اصلا. غادي نصب معكم نشارك معكم الغدا كيف ما كتشوفوا. البصله، الثومه، شوية ديال القزبور ومعدنوس، الحامض، العطريه كاملة كيف ما كتشوفوا. حيدي القرقره يوقع فيستين. شوا فن. وا. واش ريحتو الزيت تبلديتيه؟ البونه يبلديه. الفول البلدي، الزيت البلدية مع تشريح تبلديت. يا سلام، عرفتوا فيها الحر حيت ما درت ليها ما هذا، ما درتش ليها الملحة. عطاتني هاد القرعة داك النهار فاش مشينا للجبل وما درتش ليها الملحة. المهم حيت ليها شو غادي ندير فيها الغدا. دابا درت ليها الملحة والحامض كيف ما كتشوفوا. هادشي اللي كاين. تغماس تغماس. بسم الله. غدا غدا. ها واحد الغدا الفطور، واخا تسالي العالم كامل ما تغداو هاد الغدا ديالي. شوفوا ندير دجاج البلدي. اي هذا راه الدجاج البلدي. شوفوا راه رقيق اصلا، الحاجة البلدية راه كتكون قليوله ولكن اللي بناها. صافي درت ليها داك الفول مازال، ندير ليه دابا الزيتون. هكاك الغدا ساهل ساهل. غادي نربطو واحد شوية مازال بلا ما كلشي. علاش ها الغدا ديالنا المشاهدات ديالي ها هو. غادي نخليه شوية وغير واحد شوية وصافي ندوزو ان شاء الله نتغداو. ها هو راه صافي كملناه. بقاو راه ديال الخدمة، عرفتو راه زبرنا شوية البارح وشوية اليوم. شحال ديال الصابون يا خديجة راه مازال كتشلل حيت انا مساليه الغدا. كنعاونها انا نيت. المهم تعاوننا على الشغل وصافي. هادو لقاوني في الصباح فاش فاقوا صبنتهم ونشرتهم غير هنا حيت اصلا كاينه الحرارة، ما لا كاع خرجتهم من برا غير بغيت تبدل ليهم اللون وصافي. داكشي علاش خليتهم غير هنا وصافي. ان شاء الله غادي يضلوا هنا في الشمس حتى العشية ونحيدهم وننشر هذوك الاخرين على بلاصتهم. هادشي اللي عطا الله البنات، والله الا هادشي اللي عطا الله. ايوا ها الغدانا المشاهدين العزاز، ها المريقه ديالنا ها هي غادي نطفي دابا عليها، تقريبا راه واجدة. عرفتوا هاد الزيتون ما درتش ليه الملح، هذا اللي درت انا ما درتش ليه الملح في هذيك المرورية. عرفتوا كيفاش كيجي، راه كيجي بنين والله. المهم ها المريقه ديالنا ان شاء الله صافي راه واجدة، غادي نتغداو. الا قدرنا نديرو شي حاجة راه غادي نشاركها معكم، ما درت حتى شي حاجة راه ما شفت والو. انا تريت ضحى اختي، انا تريت زاد من اليونان. صافي البنات كما شفتوا طويت هذوك الحوايج اللي صورت معاكم. المهم طويتهم كاملين. هاد البيت البنات خويناه، البنات اللي متابعيني خويناه، ما بقاوش البنات كينعسوا فيه، كينعسوا في هذاك اللي حدايا اللي مقابل مع ديالي، حيت اصلا هاد الايامات ولات ثاني الدنيا كتحرك، وفاش كيسمعوا عند البنات راه الدنيا تحركات البارح لا واحد تحركات اليوم، صافي بحال الا شداهم ثاني الخلعة. صافي وانا نقول لهم جيبوا الفرش لهنا ونعسوني زعما تما حدانا. صافي داكشي علاش هادشي اللي كاين البنات، هادشي اللي عطا الله. المهم بعدا خاوي هذاك الاخر الكبير حتى هو خاوي، حاطين فيه هذوك الكونجات الصغار كنتفرجوا فيه وصافي. المهم طويت هادو، صبرنا الاخرين وغنقلعوا الاخرين. هادشي اللي مساليين الناس والله العظيم الا هادشي اللي مساليين الله. كملنا داك الصابون اللي بقى سيقت عزكم الله الطواليت، غسلت الماكينة سيقت تما حدا الباب حتى كاع تغدينا اللي جمعت الروينه. صافي هادشي اللي كاين البنات، هادشي اللي عطا الله.